خاوت فلاح حبوا يزوجوا خوتهم بالسيف وما لقاولهاش راجل، ولقاو غير هاد الفخه باش يتهناو منها، ويحليلو اللي يحب يدير فيها الخير. خويا ربي يحفظك، معليش طلعت دقيقة تسقم لي تريقلي les coffres تاع طوموبيل الله يخليك. ال bouton تاعو دخلت لي ما قدرتش genre تخرج لي، اذا معليش اطلع، معليش اسمح لي على ال dérangement، اسمح لي بزاف. والله ما قدرت نخرجو، ما فهمتش علاش. معليش تقولي اسمك؟ معليش تقولي اسمك؟ هواري الله يبارك، انا اسمني فله. خوتي خوتي خوتي. واش دير؟ وشنو؟ دي سيديا راه داخله لها اصلا تحرش بينا. روح هنا. دنيا عليا دنيا عليا دنيا عليا. ما انت راك حابة تردي. هذه اختي هذه. شكون هذا؟ شكون هذا؟ هواري قول لهم كاش يقتلوني اليوم تاعي، يقتلوني اليوم تاعي، يقتلوني اليوم تاعي. خوتنا هذه حنا كخوتها، واش بيك؟ انا راني نصلي وان شاء الله وندير حاجة ماشي مليحة. صلي قاعد معها في الطوموبيل. لا لا عصام ما يتعرفوش. ايه الطوموبيل هذه ديالي. قالت لي حنا قرا. انا ما عرفتش. داتها صباح. انا ما عرفتش. باش تلاقى معاها. تما ديتي طوموبيل باش تلاقاي معاها. انا نهضر معاك دوري. انا اني اللي شغلي على جالك. شو عندي سمانه اللي خرجت من الحبس. الله يسترك عباك يذبحوني اليوم، غير احكي لهم. واش كاين بيناتكم؟ واش كاين بيناتكم؟ خذ كيفاش هذا هواري حالتك حاله؟ وشنو؟ حق ربي حق ربي. وشنو؟ حق ربي العزيز. ماني نكذب عليه. زيد فايت جاتي خرج لي الفلوس دخل عليه. قلت معليش نعاونها يتهناها مولها طرد حنا كوافر. تعرفيه ولا ما تعرفيهش؟ انا نهضر معاك. انا نعرفه. خوتها اللي قد منهم. شوف خو اليوم تعقد عليها. واش خصها؟ عندك عام وانت معاها، عجبتك؟ حق ربي غير تعقد عليها. انت قابله به. دبر راسك خو. انت قابله به. راح بالحبس على جالها هذا. تما كي حابة ترديني انا جوز عامين على جالها. هو اليوم يقتلوني، احكي لهم الله يسترك. تعقد عليها. هذاك اليوم يقتلوني. واش نحكي يا اخي؟ هذاك اليوم يقتلوني. احكي وشنو؟ واش كاين بيناتكم؟ احكي. عام وانت تعرفها؟ مين تكون انت؟ مين تكون؟ شحال عندك تعرفها؟ عندك وانت تعرفها؟ عام. كيفاش تجيب قاعد معها طوموبيل ديالنا هذا الدار هذه واش بيه؟ عطينا لها تعلم السوق. والله واش بيه؟ انا مغربي، انا مغربي الله يبارك، مروكي نتايا، مراكا خوتنا بصح ما يديروش شي هدايا. عندنا عاملك ناس جايزين passage. وقفوا تشهدوا معنا. يا هو كان قاعد مع قاعد مع طفله عنده عام، خليني نهضر من بعد. عنده عام وما معاها. خوتنا هذه يا خو. يا خو بهدل فينا قدام الغاشي. لا لا كنت رايح هكا من الطريق، قالت لي هاد الاخت، قالت لي السيديه ما حباتش تخرج لها من السيديه. انت كنت معاها في الطوموبيل ولا ما كنتش معاها في الطوموبيل؟ كنت في الطوموبيل. خلاص خويا. خويا اكو شو انتم الله ينورك يا خو. لو كان فتحوا يا لو كان فتحوا دوك نطلعوا له ساندي فوق بلدي، نعرف واحد حبيبي يعقد لهم بك. راكم تشهدوا معنا انتوما. انت راكي قابله به انتيا. انا ما نعرف ولا دبر راسك. يا خو نقردي كوارطو يا خو شنو يقول ولا. اكو حابين نتيجة مليحة نفتحوا وصلت على نفتحوا خويا ارواحي قبلي به. اعذري قابل نتايا. اعذري قبلي به. قبلي به انتيا. افدي اقرا الفتحة. ما تطيحيليش دموعك، عييت من دموعك انا. اقرا. اقرا الفتحة. اضربوا. لا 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 ما تضربوش. لا لا. اسمع. بسم الله الرحمن الرحيم. ماني نسمع. مانيش نسمع. مانيش نسمع. مانيش نسمع. مانيش نسمع. يا خو زوج. اقرا اخي اقرا. تعيش الله يسترك، يقتلوني اليوم تعيش خويا اقرا. هاي عيط. ارفد يدك ارفد يدك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. آمين. مبروك عليك يا خويا. ما كتبكي كنت معاه عامتي معاه. عام وانت على كتبكي. هكذا انا تهنيت، عييت منك انا، عييت المشاكل. شوفي، لا لا ما تضربهاش، لا لا خلاص c'est bon، هذوك عروسه ما تضربهاش، هي عروسه. روح البلد ديالنا اخذوها. خلوهم كيف كيف، خلوهم يتفاهموا. راح نفهموا. دوكا كي راهي بالفاتحه. خلوك. هاي مرتك خو. واش نقول لك انا دركا؟ قول واش راح نقول لك؟ واش راح نقول لك؟ ما عندي ما نقول لك، ما نكذبش عليك. عباك لو كان ما درناش هكذا يذبحوني خاوتي، ما نكذبش عليك. نروحو نعقدو. شدوا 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 شدوا. اعطينا كلمه، على بالي بلي خلعناك وجرينا موراك حتى ركبت فيه بيس. عباك شنو بيس وين كان رايح؟ كان رايح شمانات، كنت رايح شمانات. كنت رايح وخلاص، كنت رايح وخلاص. اعطينا كلمة على الكاميرا. شنو نقول لك؟ خلعناك. صحة فطوركم، صحة رمضانكم. خلعناك. مبروك عليك. واش حسيت؟ حسيتها صح، على بالك صحيتها صح، عفسه jamais صرات لي كيما هاد، jamais صرات. بصح كون كان الوراق نتزوجها، كون سميتو نتزوجها، علاش معليش. خويا ان شاء الله. ان شاء الله. قول واش تقول للمشاهدين في رمضان؟ ايوا صحة فطوركم ومبارك، ورمضان مبارك كريم علينا وعليكم وعلى الشعب كامل. بارك الله.